مشوا بليل خلوني مع مين. اي ابو بدران مشوا بليل خلوني مع مين. اي والله مشوا بليل خلوني مع مين. ضعن وجروح دلالي. مشوا بليل خلوني مع مين. ضعن وجروح دلالي مع مين. بطلاق رجال عن فرقه. اي والله بطلاق رجال عن فرقه مع مين. جرح مرتين ياكل بالحشا. ايه ابو زهره ايه. يا قلبي بديت بهمومي عتاماي. ابو بدران الشيخ محمد درع ابو بدران اعقال الراس. رفعت الراس الشيخ محمد اصلبي والله وعشرة نعم. من فهد الحديد كلنا الحضور. ويا قلبي بديت بهمومي عتاباي. شيخ محمد يا قلبي بديت بهمومي عتاباي. ختم تصريح للرايد. اي والله يا قلبي بديت بهمومي عتاباي. ختم تصريح للرايد. عتاباي هجم بالبيت لي حتى العتاباي. اي والله هجم بالبيت لي حتى العتاباي. على الخلف دلالي صواص. شيخ محمد اعقال الراس الغالي اصلبوا وما خلفهم الله حيهم. دهوت شفت على قلبي عتاباي. يابا يابا حط شفك على قلبي عتاباي. والعاني عتاباي قصير الليل للرايد عتاباي. والاشحال ما اعرف. وحي عادل غزلان وغنى العزيز العماد. والاشعال يا والاشعال ويلي ابو اشعال اللي ما عرف. والعاني معنى العتاباي يضيع المعلوم المجلس عدل. يابا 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 اشعال ما عرف يا ويل ويل. شباب القادسية يعني من فهد سمتية العيون كل الحضور الله حي فهد الغالي حيهم فهد سمتية. هاي ثاني 25 محروقة. الكل الحضور الكل الحضور. ارد اغني وش بيا والفهودي يا سمتية. يعني ايمن النعيمي ايمن النعيمي يعني ابو مؤيد ابو مؤيد. تعال على ابو زهره خل ابو زهره يحييك. ابو زهره هسه يعور لك اياه ور. تعال ابو زهره تعال. اشتغل الحصاد اشتغل الحصاد يا ابو التركتر زين ابو مؤيد ومن فهد سبتي ابونا وسبتيه يعني ما يعني الحصاد الزين يا ابو من السبتيه. الكل الحضور من البو حمدان ابويا الابو حمدان للحضور شلع قلع عمام العريس وخوال العريس وللحضور كلهم شلع قلع. هذا التركتر زين يا ابو دحق على السبل اجل على السنابل يا ابو. عافية ابو زهير عافية. يلا باي. اصربوا يومكم يابا. دق. الحكي ما هم غبي وتحية القوم اصلبي. هيهم الحكي ما هم غبي وتحية القوم اصلبي. هيهم شيخ محمد هالدرع وصدقني ماكم غبي. هيهم شيخ محمد هالدرع وصدقني ماكم غبي. اسمع اسمع مني هذا الآن شيخ محمد أكيد درع أبو بدران. حيهم اسمع مني هذا الآن أصلوبي درع أبو بدران. حيهم أصلوبي ورب أصلوب الحيو. يلا أبو زهر العب بكيفك، العب العب العب. أكيد يعني من فهد أسامة، يعني الشيخ محمد أصرم الله حيه، فديتك أنت وأبوك الغالي. حيهم قتيل الله حيهم. حيهم تحياتي يا بن راعد قتيبة. حيهم اريد احكي لي كلمة وش هالغيبة. تحياتي يا بن راعد قتيبة. حيهم مقامر قلبي يا ولو عيون ذيبة، ابن شيخ يا ولو شيخ العربان. يعني احلى 25 محروقة المعامره، يعني محمد ريزو، يعني محمد ريزو، يعني ابو جيز، يعني ابو جيز، يعني الكينج، يعني رعد ابو فهد الله حيوه، يعني ال صرب الله حيوه، عبد الوهاب الغالي، يعني عبد العزيز الغالي، يعني سمير ابو سمرة، يعني سمير ابو سمرة الله حيوه. اكيد من ابو سالم للابو بدران، ومن ابو بدران للابو سالم. حيهم يا قلبي ليش وقت تبقى تعاني، نبضك صاير يتعثر بالثواني. يا قلبي ليش وقت تبقى تعاني، نبضك صاير يتعثر بالثواني. والعين دمت دمعاتي ما تطلعها، والصرخة قلبي خرسة منها اللي يسمعها.